اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. اكتر حاجة بتسيب ألم نفسي لأي شخص هو انه يتعرض للظلم، وخصوصا لو مش قادر يعمل حاجة للشخص اللي ظلمه، سواء بسبب نفوذه او عدم تطبيق العدالة. وده اللي خلق فكرة الانتقام والطار. افلام الانتقام بتخلق تعاطف كبير جدا من المشاهدين مع الشخص المظلوم، لانهم بيحسوا فعلا بالظلم اللي اتعرض له. ده غير ان النوعية دي من الافلام بتتميز بوجود الاكشن والتشويق فيها طول احداث الفيلم، ويخليك قاعد مستني امتى البطل هينتقم وازاي، ويفضل التعاطف موجود مع البطل حتى لو هو اللي نفذ القانون بنفسه. النهارده بقى جبنا لكم افضل 5 افلام انتقام، افلام حلوة وحلقة حلوة اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس فيلم من إنتاج 2017 مبني على رواية اسمها ذا شاينا مان. بتدور أحداث الفيلم في لندن لما بتعلن جماعة إرهابية جديدة اسمها أوسينتك إيرا عن مسؤوليتها عن تفجيرات لندن اللي تسببت في قتل 12 شخص، ده غير جرحى كتير من المدنيين. وكان من بين ال 12 اللي ماتوا بنت واحد اسمه كوان، وده صاحب مطعم صيني خدم لفترة في القوات الخاصة في حرب فيتنام. بنته كان بيعتبرها كل حياته اللي اتدمرت بموت بنته، وده خلاه يقرر يدور على المسؤولين عن التفجيرات دي عشان ينتقم لبنته. يا ترى هينجح؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم. Daughter, Do you? baby, you gotta let me go. Somebody say a prayer for me. They kill me on Friday, of half the city looking for him. bury me on Sunday. Moan for me, but then you gotta let me go. Then you gotta let me go. He's an old man running circles around the lot of us. He's ahead of us every step of the way. Open it up. Speak the truth, even if they crucify me. You have no idea who you're dealing with. Where those prophets that touch a leg won't they touch a soul? Somebody say a prayer for me. Yes, I do. Do you? في المركز الرابع فيلم من إنتاج 2021 بتدور أحداثه في مدينة لوس أنجلوس. بيحكي عن واحد غامض جدا وهادي اسمه اتش، ما بيتكلمش مع أي حد في الشغل، بيشتغل موظف في شركة نقل فلوس، وده بيخليه ينقل ملايين الدولارات في كل حتة في المدينة طول الأسبوع. بيجي يوم بيتخطف زميله في الشغل اسمه بيلت، والعصابة اللي خطفته بتطلب 2 مليون دولار عشان يسيبوه. وده اللي خلى اتش يبلغ صاحبه ديف ان هيروح معاه عشان يقابل العصابة دي ويتفاوض معاهم، عشان اول لما يوصل في مكان العصابة يضرب نار في كل حتة، لدرجة خلت العصابة ترد عليه بقنابل. ورغم كل ده قدر يخلص على كل افراد العصابة، وده اللي خلى كل زمايله في الشغل يتفاجئوا هو ازاي عمل كده، عشان يبدأوا يسألوا هو مين الشخص ده. يا ترى بقى ايه حكاية اتش؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم. I need to know who killed my son. The tree has been shook, and it's been shook hard. We've scorched earth. You started by saying you'd do anything. What I'm hearing is, you think you've done everything. I can see it's gonna be a long night. It's gotta be an inside job. I can do it in 2 weeks. You only wish you could do it in 20 years. And I do bear a grudge. في المركز الثالث فيلم اكشن حلو قوي من انتاج 2021 من بطولة بوب إيدنكريك، اللي بيقوم بدور هاتش مانسيه. وده شخص عادي جدا بيشتغل موظف عند عيلة مراته اللي مش بيحترموه خالص عشان شايفينه شخص سلبي جدا. هاتش اللي عايش حياة روتينية جدا مع مراته وأولاده اللي شايفينه شخص مسالم وفي حاله، وده بيحسسهم انه شخص ضعيف، لدرجة ان لما 2 دخلوا يسرقوا بيته اداهم اللي طلبوه، واما ابنه حاول يضرب افراد العصابة ما عملش حاجة معاهم وسابهم يمشوا. بس حياته كلها بتتشقلب لما بيكون يوم مروح في الأتوبيس
ويشوف مجموعة من الشباب بيحاولوا يتحرشوا ببنت معاه في الأتوبيس. يا ترى هيعمل إيه وإيه اللي هيحصل؟ ده اللي هشوفه في أحداث الفيلم. Overcorrected. When you left, you abandoned a certain debt that needs repayment. And your creditor is the winner of your resurrection. They came after my family. They stole my kitty cat bracelet. And you don't fucking do that. Give me the goddamn kitty cat bracelet! He looks like shit, Dad. You should see the other guys. Who the fuck are you? Me? I'm nobody. في المركز الثاني الفيلم اللي فاز ب3 أوسكار، فيلم من إنتاج 2015 وبيحكي القصة الحقيقية لصياد الفرو هيو جلاس اللي خرج هو وابنه ضمن فريق صيد في الغابة وتعرضوا لهجوم من الهنود الحمر، واللي قدر ينجي من المصيدة دي مجموعة هربت في مركب في النهر بعد ما خسروا وراهم كل الفرو واللحم اللي جمعوه في صيدهم، عشان بعد كده يقرروا يروحوا المستعمرة وياخدوا طريق جوه الغابة. ولسوء الحظ بيتعرض هيو جلاس لهجوم من دب شرس جدا. بعد معافرة معاه سابوا الدب ومشي بعد ما كسر عظمه وساوي يا دوبك بيتنفس، عشان تقرر المجموعة انها تسيبه هو وابنه مع 2 من المجموعة لانه هيبقى حمل عليهم لو خدوه مشي لحد ما يخف ده لو عايش. بس ال2 دول بقى فيه بينه وبينهم طار رهيب جدا. يا ترى ايه اللي حصل وايه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوف في احداث الفيلم الروعة ده. What happened? We did what we had to do. He was buried right. My dad was my boy, and he took him from me, you understand? He's afraid. He knows how far I came to find him. I ain't afraid to die anymore. I've done it already. في المركز الأول بالرغم من إنه تقييمه مش أعلى من فيلم صاحب المركز التاني، واحد من أجمل أفلام الانتقام اللي شفتها في حياتي، وبعتبره أجمل أدوار جيرارد بيتلر. الفيلم اللي من إنتاج 2009 وبيحكي عن المهندس كلايد شيلتون اللي حرامية دخل بيته بالليل، وبالرغم إنه كان مسالم ليهم جدا إلا إنهم وقدام عينيه قتلوا مراته واغتصبوا بنته الصغيرة وهو عاجز مش قادر يدافع عنهم بعد ما ضربوه على راسه عشان ما يقدرش يتحرك من مكانه. واللي الشرطة بعد كده قدرت تمسك المتهمين داربي وروبرت، وبعد ما داربي عمل صفقة مع المدعي العام الأمريكي واعترف على روبرت بالجريمة، ده خلاه ياخد حكم مخفف وياخد روبرت إعدام. عشان هنا يقرر بطل الفيلم زي ما اسم الفيلم بيقول المواطن الملتزم بالقانون قرر ياخد خطوات تانية من ناحيته. يا ترى بقى ايه هي الخطوات دي وهيحصل ايه؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة يكون معانا هو النهاردة المركز الأول. Release me or what? Or I kill everyone. We have him locked up and he's still killing people? I found a couple of contract payments from the Department of Defense. Tell us what we're dealing with. A spy? Spies are a dime a dozen. Clyde has a brain, and he was the best. If Clyde wants you dead, you're dead. We're gonna lock the city down, put an armed cop on every corner. He's in jail because he wants to be in jail. I'm going to bring the whole system down on your head. It's got to be biblical. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.